البنات السلام، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. شارك معكم واحد الوصفة ديال السردي الكواري بالدنجال مشوي وفلفله مشوية وشوية الجلبانه ومطيشه. المهم اللي كنحتاجو فيه هي هذا الشيء كامل. العطريه كنحتاجو فيها التحميره، ثومه بودره، شوية السودانية، شوية الكمون، شوية الخرقوم، شوية البزار. كنحتاج السرديل بعد ما غسلته ونقيته وحيدت ليه الجلدة وجا على هذا الشكل هكا. كنحيدو ليه حتى القشرة اللورانيه كنحيدوها، كيجي بحال هكا، كتحيدي ليه كامل داكشي كيجي هكا، كيجي نقي زوين. كنحتاجو الثومه والربيع، غنحتاج واحد شوية ديال الجلبانه من بعد ما سلقتها صافي. وكنحتاج الحامض مصير وشوية ديال الفلفله هنايا، واحد الحامضه معصره، وواحد زلافه ديال المطيشه محكوكه وفيها شوية ديال المطيشه concentrée، مطيشه الحك. المهم غنبداو على بركة الله. غناخذ نطحن السرديل ديالي، من بعد ما نطحن السرديل ديالي ونتواصل. البنات بعد ما خديت ال hachoir درت فيه السرديل ديالي، غناخذ نقطع فيه حتى ديك الدنجاله بحال هكا، نطحنها مع السرديل على هذا الشكل هكا، ونطحنها معاه صافي. وندير ال hachoir وناخذ نطحنها بحال هكا. البنات من بعد ما طحنت انا نكمل، شوف هكا بعد ما نكمل البنات الطحين ونتواصل. البنات من بعد ما طحنت الحوت ديالي السرديل والدنجال ها هو جا على هذا الشكل. غناخذ ندير ليه واحد نصف الكمية، حيت غنخلي الكمية المطيش ديال الربيع والثومه بحال هكا، وغندير فيه العطريه ثاني نفس الكمية بحال هكا، كمون، كنخلي ديما شوية ديك la sauce tomate، ثومه بودره بحال هكا، تحميره، البزار، شوية الخرقوم صافي. هادو غنخليهم la sauce tomate صافي. وكنزيد عليه شوية ديال الحامض معصر، عصير ديال الحامض، شي 3 المعالق صغار بحال هكا ديال عصير الحامض صافي. ونخلطوه بحال هكا. من بعد ما نخلطوها البنات ونتواصلوا. البنات بعد ما حطيت الطنجره ديالي، بعد ما شرملت الحوت حطيت الطنجره ديالي، غندير مطيشه اللي قطعت بحال هكا، مطيشه اللي حكيت ندير على هذا الشكل، غنزيد عليها دوك التوابل اللي قلت، غنزيد عليها التوابل اللي خليت على هذا الشكل بحال هكا كاملين. ونسيت البنات ما قلتش لكم الملحة درتها في الحوت ملي درت الشرميله، درت فيه مليحة. هنا غندير غير الضويمه ديال الحوت ديال البنات الحوت، حيت فيها الملحة ما نديرش الملح. غندير الضويمه على هذا الشكل بحال هكا، وغندير الزيت، ندير قياس ديال الزيت على هذا الشكل بحال هكا صافي. وغنزيد ديك التويمه والربيع اللي خليت، التومه والربيع اللي خليت، هادو غنديرهم في هاد la sauce tomate بحال هكا. صافي. وكنشعل عليهم بحال هكا ونحركهم. صافي نخليهم يتحركوا، يعني نتحركهم ونخليهم حتى ينسجموا ويطيبوا معانا. طيب شوية المطيشه وعاد نجي ندير الكواري فوق منها. البنات بعد ما غلات معانا la sauce بحال هكا جات على هذا الشكل صافي. دابا غناخذ ندير الكويرات ديالنا ديال السرديل اللي بالدنجال بحال هكا. نحطهم هكا. نحطهم على هاد الطريقة بحال هكا. بحال هكا كيجي البنات واعر، كيجي فن، كيجي كيحمق. جربوه قسما بالله لو واعر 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 كيجي. نتوما غتشوفوا الطريقة ديالو، تشوفوا الديكور ديالو كيفاش كيجي خطير، كيجي واعر، تشوفيه كيشهي، كيجي كيشهي، غير المنظر ديالو كيجي كيشهي. المهم بعد ما نكمل البنات الكواري ديالي ونتواصل. البنات بعد ما كملت الكواري ديالي دابا غنستف عليهم هاد الجليبينه بحال هكا. من بعد ما سلقتها الجلبانه، من بعد ما سلقتها غندير لها عليه بحال هكا. كيجي خطير البنات، كيجي واعر، كيجي فن. صافي انا درت هاد الجليبينه هكا. دابا غندير الفلافل، غنستفهم بحال هكا. نستف الفليفلات ديالي بحال هكا على هاد الشكل، الحمراء والخضراء. هنايا نستفهم بحال هكا. وغناخد غندير واحد الوريقه ديال الرند، خصني نديرها في الاول، خليتها ها هي درتها هنا ورقة الرند. وغندير الحامض مصير على هذا الشكل بحال هكا، وندير فليفله حارة على هذا الشكل. صافي ونخليهم، نغطيهم ونخليهم يطيبوا حتى يوجدوا معنا. بعد ما يوجدوا ونتواصلوا. البنات من بعد ما طابت معنا الطنجره ديالنا ديال السرديل وجلبانه وفلفله، ها هي جات على هذا الشكل. انا غادي دابا ناخذ ندريسيها ونتواصل معكم. البنات بعد ما وجدوا معنا الكواري ديالنا دريسيناهم، هما جاو على هذا الشكل، جاو فنين البنات، جاو كيحمقوا، واقفين في دامهم، وجاو مع ديك الجليبينه مذاق الحموضة وديك مذاق الجلبانه، جاو واعرين البنات، جاو فنين، جاو كيحمقوا. ما تنساونيش بالدعم ديالكم و les likes ديالكم، واللي داز عنده الفيديو يدير يا abonner. شكرا، بارك الله فيكم، الله يخطيكم.